الوصفه ديالنا اليوم غادي نحتاجو ليها 2 كيلو تقريبا ديال اللحم. 2 كيلو ديال اللحم اللي كناخذوه من عند الغزال، كيكون في هذا ديال العجل. خديته اليوم ديال العجل الصغير، وكنمشيو عند الغزال وكناخذوه من جهه الضلوع. كنقولوا ليه واحد اللحيمه كتكون لاصقه في جهه الضلوع، كيكون مخلط فيها هنايا الشحمه واللحم. كتجي زوينه وكتكون فتيه، وكنقطعوه بهذه الطريقه. هانتوما كما كتشوفوا كنبقاو غاديين بالموس، كنقطعو شوفوا بهذه الطريقه، وكنقطعوه شويه رقيق، ما يكونش غليظ باش يحاول انه ينشف لينا دغيا، ما ياخذش لينا الوقت باش ينشف. وكناخذو هنايا خديت انا 10 ديال الفصوص ديال الثوم. كما كتشوفوا انا راه درتهم بالقشور ديالهم، ولكن سبحان الله العظيم هنايا الثومه ديال اللي كاينه عندنا هنا في امريكا، انا كندق وداك في المهراز وسميتو داك القشور كيطلعوا صافي، ما بقاو غير شويه، المهم عندنا هو الثوم 10 الفصوص كتدقوهم، ولكن غير كتفرشخوهم، ماشي كيدقوا كيتنيلوا، غير كتفرشخوهم. هنايا عندنا تقريبا شي 5 حتى 6 معالق كبار ديال الملحه، كيبغي هو الملحه تكون بالزايد، تكون بزاف. وهنايا الخل ديال التفاح، معلقه كبيره ديال الخل التفاح. اللي ما كتعرفهاش في البنات هي هذه، ولكن الناس اللي كاينين في امريكا الابل سايدر فينيجر، الخل ديال التفاح. ما كانش الا ما كانش متوفر عندكم بطبيعه الحال كديروا غير الخل العادي كما كان خل. عندنا هنايا غير هذا حيت كيقول لك زعما صحي. هنايا عندنا زيت العود تقريبا كاس صغير، ولكن ما كاملش كاس صغير ديال زيت العود. وهنايا كما كتشوفوا هنايا عندنا هنايا هذا الكمون، وهنايا تقريبا شي 2 معالق صغار عامرين، 2 معالق صغار عامرين ديال الكمون. وهنايا شي 3 ولا نقولوا شي 4 المعالق صغار ديال القزبور يابس مدقوق. ودابا نمشيو للطريقه ان شاء الله ديال التحضير. دابا غادي نشدو داك اللحم ديالنا، غادي نديروه كنحطوه، كنزيدو عليه الكمون والقزبور، قزبور يابس، كنزيدو عليه الثومه فرشخه، كنزيدو عليه الملحه. القياس ديالنا ديال الملحه كتكون شويه كثيره، كيبغي هو ما تخافوش من الملحه واخا ديروها كثيره كما قلت لكم في العدس اللي كنت صوبت. دابا العدس اللي كنت صوبت كنت قلتها لكم الا تفرجتوا في الفيديو. اخر حاجه هي زيت العود، وزيت العود بالطبع كما كانت كتقول لي الوالده ديالي الله يعطيها صحيحتها ويخلي لكاع البنات ان شاء الله والديهم، الله يعطيهم الصحه والله يسمح لنا منهم. كما كانت كتقول لي الزيت كيبعد عليهم الحشرات. اوكي دابا كنخلطو بالطبع، وهو كيبغي بحال كتعجنيه. علاش؟ باش داك العناصر كلها اللي فيه كتمزج وكتدخل ليه الشرموله مزيان. انا عطيتكم 2 طرق باش انكم كديروه بلا شمس، ماشي بالضروري تكون الشمس. صافي انا هذا كفايه، صافي حكيته مزيان وعجناه مزيان. بعد ما عجناه مزيان
صافي دابا كنغطيه كما قلت لكم، كنغطيوه بهذا الغطا ديالو نيت وكندخلوه للثلاجه. انا مثلا دابا في الليل غنخليه حتى الصباح، انا دابا صورته في الليل غنخليه حتى الغدا ان شاء الله ونتلاقى معكم. كما كتشوفوا دابا من بعد ما كان بيتو انا ليله كامله، ولا بحال هكا الا بغيتو ديروه ساعتين ديال المكانه، 3 سوايع حتى 4 في الثلاجه مرقد في داك التوابل اللي درنا، وكتشدوه في الشوفاج. هنا نبين لكم الشوفاج ولا الهيت، شفتوه هكا، وكنديروا قطعه ديال، انا من الاحسن ما درتش الشطوب، كنديروا داك الورق المنشف ولا النابكن كما كنسميوه حنا، وكديروا قطعه ديال سميتو البلاستيكه. انا درت بلاستيكه ودرت داك الورق النشاف، وعاد درت بلاستيكه اخرى، عاد حطيته بهذا الشكل. شفتوا كي كيجي بحال هكا، كترميوه من هنا ومن لهيه. فاش كيكرموا داكشي غادي نرجع لكم ان شاء الله. وهذه هي الطريقه الثانيه ديال القديد اللي غندخلوها المجمد. كديروها بحال هكا في شي طاوه، وكديروا لها شبكه، وكديروا لها المنديل اللي كينشف منشف من التحت، عاد كديروا الشبكه وكتحطوها بهذه الطريقه، يكون مفرق، ما يكونش اللحم عندنا مجموع هكا. كتخليوه حتى كيجمد بهكا، ما كديروا حتى شي حاجه، كتدخلوه هكايا حتى كيجمد. عندنا هذا، انا نقربوا لكم، هذا هو اللي كارم بالشمس. هذا طبعا ديال العيد الكبير كنت كرمته في الشمس، ها هو كيفاش كيجي. وعندنا هذا هو اللي قلت لكم درت في الهيت، ها هو شوفوا كي كارم. لا كامله خليته في الهيت ولا في الشوفاج، زعما نط الصباح لقيته كارم بحال درتيه في الشميشه. وعندنا هذا هو اللي درت في الثلاجه. هذا اللي درت في الثلاجه، هذه طريقه ديال ماما هي اللي كانت قالتها لي، قالت لي راه ديري بالقوام ديالو، كديريه في الثلاجه ما كيخسر ما حتى شي حاجه. والطرق ديالنا ديال اليوم ديال القديد، ديال الثلاجه، ديال الشمس، وديال الشوفاج ولا الهيت. نتمنى انه نكون لبيت الرغبه ديال الصديقات والاخوات والعائله اللي قالوا لي، اللي طلبوا مني مساكن انني ندير لهم القديد الطريقه ديالو من غير شمس. كنتمنى لكم شهيه طيبه، وما تنسوناش بالدعوات ديالكم، وديروا لنا لايك على كل الفيديوهات، وديروا اشتراك او لا ابوني او لا سبسكرايب على اول فيديو. وشكرا لكم على المتابعه. كنشكر كل ما كيدخل وكيدير لي اللايك وكيدير لي سبسكرايب ولا ابوني ولا اشتراك. كنتمنى لكم شهيه طيبه، والسلام عليكم.